السلام عليكم البنات، هانيين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير، تكونوا في صحة جيده. وهذا النهار جيت ن partager معكم هاد الفيديو بعد ما كملت الخدمة ديالي وراني في الطريق. وها انتم كتشوفوا، تبارك الله ما شاء الله، راني واقفة بالطوموبيل في الطريق. شوفوا شنو لقيت هنا: المعيزات، الجديان، الخرفان، النعجات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا على منظر كي داير، كيدابزو، كيلعبوا بيناتهم، ما شاء الله ما شاء الله. وهذه هي الطبيعة اللي كنصور لكم دائما، فين ما كنوقف كنشوف شي حاجة زوينة كناخذها لكم. هانتوما كتشوفوا، وحنايا في واحد المنطقة فلاحية بدويه عروبيه، دائما تيكون داكشي زوين وتيكون داكشي بلدي. اما تلقاو البقر ولا تلقاو اللي لقيناه، بحال كنلقاو دوك العودان، تلقاو بزاف د الحوايج. وكناخذ لكم دائما الصور، دائما les vidéos. كنتمنى ان شاء الله هادشي يعجبكم. شوفوا واحد الحولي كي داير كحل، تبارك الله، شوفوا كي داير، انا نوريه لكم. ها شفتوا كي داير كحل وفيه الصوفه، شوية في الظهر ديالو، شوية في الظهر، شوية في جهة العنق ديالو. سبحان الله، هانتوما كتشوفوا. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم ويرقكم ان شاء الله. ودابا راني غادي في الطريق عاوتاني، ان شاء الله نلقى شي حاجة غادي نصورها لكم. هذه هي الطريق اللي جيت منها، هانتوما هي طريق صغيره، ماشي شي طريق كبيرة رئيسيه. وتمنظروا ليا في الطبيعة وهاد الحواله. صافي لقينا شي خروف العيد. انا ديك السيدة اللي كناخذ منها الحولي العيد، دخلوا عليها، هجموا عليها مسكينه الكلاب، كلا ولا كلشي. راني صورت لكم داك الفيديو، كان داكشي مؤسف. مسكينه وراتي les vidéos، ما قدرتش نحطهم. والله الا هذوك المساكين الحواله الا واكلينهم الكلاب بالدمايات مساكين، والله الا بقات. هانتوما راني في الطريق، لقيت هاد العودانات هادو، انا قبضتهم شويه. شوفوا كي دايرين، تبارك الله وما شاء الله. وهادشي كنوريه لكم غير قريبه للدار ديالي، واحد دابا راني جيت من الخدمه، 1 كيلومتر ما كاملش بالطوموبيل. ها هو جاي عندي هذا. وشوفوا السلك اللي دايرين لهم، شتي السلك ما يقدرش dépasser، ما يقدرش يفوتو، ولا فاتو يضربوا الضو. خاش داك السلك راه دايرين لهم كامل السلك باش الا فاتو السلك يضربهم الضو، لحقاش من هنا واحد الطريق صغيرة ومن لهي عاوتاني كاينه الطريق، هذيك الطريق شوية كبيرة، هذيك كتدي للدار ديالي. ها انتم شوفوا تبارك الله كي دايرين، شوف راه مساكين تياكلوا هادو غير تيرعاو. ها انتم شوف، هذا راه غادي معايا، انا غدا هو كيكحز معايا. ها هما ربعه بهم، ها ربعه ديال وقيله واحد عود، يمكن هذاك البيض راه هو عود، وهادو عودات. كاين ثلاثة ديال العودات وواحد العود. هذاك اللي كبير راه هو عود، هذاك راه هذاك عود، وهذا تبارك الله عودات. مساكن تياكلوا الربيع، شو كياكلوا الربيع. شتي انا كنقرب لهم، ها هو السلك الا بان لكم، شفتوا السلك راه. ماشي ربعة، راه الخامس فين كاين، ماشي ربعة كاين خمسة. ومن بعد هذاك البيض هذا، ها هو هذاك اللي عنده راه ضفريلو، هذاك الشعر ديالو راه ضفريلو، هذاك عود. وهادو جوج عودات، وهادي ثلاثة عودة، وهذاك اللي لهيه راه بعيد، ما بعيد عليا، هذاك ما نعرفوش عودة ولا يمكن حاملة، هذيك حتى هي عودة. كاين ثلاثة د العودات وعود تبارك الله. شوف، ومن بعد النصارى كيديروا لهم ديك، بحال تقولوا الكرويله ولا شي يقولوا لها، كيديروا لهم ديك la charrette، كيركبوا عليهم وكيبقاو يتساراو عليهم في ال village، كيهزوا وليداتهم ولا ملي كتجي عندهم شي عائلة بعيدة ولا شي حاجة كيبقاو يساريوهم. هانتوما شوفوا على مناظر كي دايره. هانتوما غزاله، راه الاخرى فين بعيده، لا شفتوها، شفتوها واش نقدر نزومي عليها. ها هي، شفتوها، ها هي راها. وهادو ها هما، هادو هما، هادو هنايا 4، وهذيك وحده لهيها، هي 5 بهم. هانتوما منين بقيت كندور حدا الدار، هانتوما مشيت لواحد البلاد حدايا. شوفوا القوق كي داير، شوفوا تبارك الله، شوفوا القوق ما شاء الله، شوفوا القوق الاحمر، شوفوا كي داير. هانتوما القوقات اللي كبروا كيقطعوهم، واللي صغار كيخليهم حتى يكبروا. هانتوما شوفوا القوق، شوفوا على فدان قداش، شوفوا كله بالقوق. هانتوما حتى لهيه، شوفوا هانتوما شفتوا على المنظر كي داير. دابا كيديروا واحد البلاد وكيديروا لها ال cyprès، راه هو ال cyprès، ويزرعوا بحال دابا زرعوا القوق. كنمشي عند واحد البلاصه كتلقاي شلاضه وهما غاديين. هانتوما شوفوا القوق، شفتوا القوق كي داير، شوفوا ما شاء الله. هذا غير تاع شي طويجين، هانتوما تاع مواليه شهانه فيه، ولكن ما نقدروش نقطعوه لحقاش ماشي ديالنا وماليه ما كاينينش. كون كانوا كطلبيهم باش تقول لهم نشري، كاين ما يبيعوا لك ولا يعطوك شي واحد شي شويه، 1 كيلو ولا 2، ولكن راهم ما كاينينش هنا، ما نقدروش نحيدو بلا ما نطلبوهم. ها انتم انا كنساريكم، شتي البلاصه فين تنسكن، بلاصه فلاحيه بحال الباديه. ها انتم c'est des villages، شوفوا القوق كي داير. هانتوما جيت حدا الطريق، الطريق الصوت تاع الطوموبيلات، سمحوا ليا. هانتوما شوفوا القوق كي داير. وغادي نزيد معاكم عاودي، لقيت شي حاجه اخرى غادي نصورها لكم. ايوا تشوفوا معنا التتمه ان شاء الله. هانتوما شوفوا القوق كامله هاد البلاصه قوق. هانتوما كتشوفوا واحد الفدان ديال زعيطره، ها هي ديال زعيطره. اللي ما كيعرفش زعيطره نوري له زعيطره، هي هادي اللي كتقولوا لها زعيطره في المغرب، وهنا في فرنسا كيقولوا لها le thym. ها انتم كتشوفوا، شوفوا على فدان كي داير. وكما العاده راه هو ال cyprès، ها انتم كتشوفوا ال cyprès ما شاء الله، شوفوا كي دايره، كاع ما كتموت هاد زعيطره، كيحشوها سبحان الله، كيحشوها وتعاود تنوض. شفتوا كي دايره. ودابا فوق ما حبست في شي بلاصه كنوريكم شي حاجه ديال الطبيعه، وكنوريكم شي حاجه اللي كيزرعوها هنايا كما وريتكم داك القوق. ودابا عاوتاني ها هو زعيطره كنوريها لكم. وفوق ما بانت لي شي حاجه كناخذها في الطريق ديالي. هانتوما شوفوا على فدان ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا ودايرين له الطريق. هانتوما هاد بحال السواقي باش كيسقيو، هانتوما ساقيه هنا، راه ساقيه لهيه. انا غادي نوريكم بقاش هادشي كيتسقى. هانتوما كلشي بالسقا سبحان الله. شفتوا على فدان كي داير. راه الطريق الا كتسمعوا الطوموبيلات مورايا، راه دائما كنكونوا من مور الطريق. هانتوما كتشوفوا سبحان الله، ها هي زعيطره، شوفوا كي داير. شفتوها كي دايره. ايوا بغيت نقول لكم مع السلامه. وبغيت نقول لكم تنتمنى من هاد الفيديو يعجبكم ويرقكم ويعجبكم هاد الشيء كاع اللي كنصور لكم. كنتمنى من الله تكونوا ناشطين وتفرحوا، ديروا لكم كومنتات زوينين، لايكات، تعليقات في المستوى. وشكرا لكم يا اغلى ويا اعز متتبعين. ومن هذا المنبر غادي نقول لكم مع السلامه، وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله.